بسم الله الرحمن الرحيم. خذ العفو وأمر بالعرف خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله فاستعذ بالله فاستعذ بالله إنه سميع إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون بسم الله الرحمن الرحيم خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين خذ العفو وأمر ونك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله
فاستعذ بالله فاستعذ بالله إنه سميع عليم خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله فاستعذ بالله فاستعذ بالله إنه سميع عليم إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا إذا مسه طائف من الشيطان تذكروا فإذا وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما
قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا لعلكم ترحمون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تقم من الغافلين
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تقم يستكبرون عن عباده
يسبحونه وله يسجدون بسم الله الرحمن يسألونك عن الأنفال صلى الله عليه وسلم قل الأنفال لله يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم فاتقوا الله فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا زادتهم إيمانا وربهم يتوكلون بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله فاتقوا الله فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم
زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقنا درجات عند ربهم حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق الذين يقيمون الصلاة لهم درجات عند ربهم حقا لهم درجات عند ربهم حقا لهم درجات عند ربهم وما ورزق كريم.